السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم سنة تالتة إعدادي في قناتكم ذاكرلي أونلاين. إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. بنكمل مع بعض سلسلة الأسئلة والمراجعات على دروس التاريخ الترم الأول، وهنحل مع بعض النهاردة أهم أسئلة درس الحملة الفرنسية على مصر، وده واحد من أهم الدروس اللي موجودة عندنا في الترم الأول. ولو لسه ما شفتوش شرح الدرس هسيب لكم الرابط في وصف الفيديو ده وفي أول تعليق مثبت لازم تشوفوه قبل ما تحلوا الأسئلة دي. قبل ما نبدأ انزل ادعمنا باللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان تتابع كل فيديوهاتنا أول بأول. أول مجموعة أسئلة معانا النهاردة بتقولك اختر الإجابة الصحيحة. دخل الفرنسيون القاهرة عقب معركة إيه؟ يا ترى دخلوا بعد معركة شبرخيت ولا مبابة ولا أبي قير البحرية ولا أبي قير البرية؟ طبعا هما دخلوا القاهرة بعد معركة مبابة، الإجابة رقم 2. طب بيقولك ترتب على اكتشاف حجر رشيد، يا ترى إعداد كتاب وصف مصر ولا التعرف على التاريخ المصري القديم ولا الربط بين البحرين الأحمر المتوسط ولا تنظيم الحكم في مصر؟ طبعا الإجابة رقم 2، التعرف على التاريخ المصري القديم. السؤال الثالث بيقولك انتهت آمال فرنسا في السيطرة على سواحل البحر المتوسط، يا ترى بعد إيه؟ بعد عودة نابليون من فرنسا ولا فشل نابليون في فتح عكا ولا موقعة أبي قير البحرية ولا ثورة القاهرة الأولى؟ طبعا أمالها انتهت في السيطرة على سواحل البحر المتوسط بعد موقعة أبي قير البحرية. بيقولك ظهر تفوق الطبيعة الجغرافية على الأسلحة الحديثة أثناء حرب نابليون فين؟ طبعا أثناء حرب نابليون في الصعيد، وده كان بسبب طول الوادي. السؤال اللي بعد كده بيقولك وجهت الحملة أنظار الدول الأوروبية إلى أهمية إيه؟ يا ترى إلى أهمية الآثار المصرية ولا إلى أهمية موقع مصر الجغرافي والاستراتيجي ولا خيرات وادي النيل ولا جميع ما سبق؟ طبعا وجهوا أنظارهم تحديدا إلى أهمية موقع مصر الجغرافي والاستراتيجي. طب بيقولك قررت فرنسا إرسال حملتها إلى مصر عام 1798 مستغلة إيه بقى؟ العداء مع الدولة العثمانية ولا تدهور أوضاع مصر الداخلية ولا الصراع الاستعماري الإنجليزي الروسي ولا إعلان المماليك الحرب على الفرنسيين؟ طبعا استغلت تدهور أوضاع مصر الداخلية. طب بيقولك رحل نابليون إلى فرنسا سرا أثناء معركة إيه؟ طبعا رحل إلى فرنسا سرا أثناء معركة أبي قير البرية، برافو عليكم. طب فر مراد بيك بعد هزيمته في معركة إمبابة إلى إيه؟ طبعا مراد بيك فر إلى الصعيد. طب الاستراتيجية التي طبقها نابليون بحملته على الشام هي عنصر المفاجأة ولا التحالف الدولي ولا الهجوم بدلا من الدفاع ولا المناورة والخداع؟ طبعا هو في حربه على الشام طبق استراتيجية الهجوم بدلا من الدفاع. استراتيجية يعني خطة يا شباب. طب بيقولك انطلقت القوات المملوكية لمواجهة الحملة الفرنسية بعد الاستيلاء على الإسكندرية من العريش ولا الشرقية ولا القاهرة ولا الصعيد؟ طبعا انطلقوا من القاهرة. السؤال اللي بعد كده بيقولك أول صدام عسكري بين الفرنسيين والمماليك كان فين؟ طبعا كان في شبرخيت. بيقولك قتل سليمان الحلبي القائد الفرنسي مين؟ طبعا سليمان الحلبي قتل كليبر. سمح الفرنسيون لدخول القوات العثمانية إلى قلب القاهرة في عهد في عهد نابليون ولا كليبر ولا مين ولا ديبوي؟ طبعا في عهد كليبر، الإجابة رقم 2. بعد كده شباب معانا مجموعة أسئلة بتقولك من هو؟ رقم 1 أنشأ الدواوين لتدريب المصريين على نظام مجالس الشورى، ده كان مين؟ ده كان طبعا نابليون بونابرت. طيب قاد أهالي عكا في التصدي للحملة الفرنسية، ده طبعا اسمه أحمد باشا الجزار. طيب قاد ثورة القاهرة الثانية ضد الفرنسيين عام 1800، ده كان اسمه إيه؟ ده كان عمر مكرم. طب بيقول لك أعدم رميا بالرصاص في سبتمبر 1798 لتصدي للحملة الفرنسية في الإسكندرية، ده طبعا محمد كريم. بيقول لك أرسل تقريرا يفيد بسوء الأوضاع السياسية والداخلية في مصر وكان سببا في مجيء الحملة الفرنسية على مصر، ده كان مين؟ ده كان القنصل الفرنسي في مصر. بعد كده شباب هنتنقل لمجموعة أسئلة تانية بتقولك بما تفسر، وركزوا معايا قوي في الأسئلة دي يا شباب. اصطحاب نابليون لمجموعة من العلماء في حملته على مصر، راجل جاي يحتل مصر، ليه جايب علماء معاه؟ هقوله ده بهدف
دراسة أحوال مصر من جميع النواحي وكيفية استغلال مواردها. طيب السؤال الثاني، التحالف البريطاني العثماني في عام 1799، ليه تم تحالف بريطاني عثماني في عام 1799؟ ده كان لإخراج الفرنسيين من مصر بالقوة العسكرية، وأعدوا حملتين زي ما قلنا، واحدة بحرية من الشمال وواحدة برية من جهة الشام. السؤال الثالث بيقول لك فشل اتفاقية العريش في عام 1800. ليه فشلت الاتفاقية دي يا شباب؟ هقوله ده بسبب رفض بريطانيا الاتفاق اللي تم بين كليبر والعثمانيين، ومطالبة بريطانيا للفرنسيين بالاستسلام والخروج من مصر كأسرى حرب، فرفض طبعا كليبر الاتفاقية وفشلت. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لك بما تفسر الحملة الفرنسية أو مجيء الحملة الفرنسية على مصر أصلا في عام 1798. ليه يا شباب؟ هو طبعا ده لتعويض فرنسا عن فقدان مستعمراتها بإنشاء مستعمرة فرنسية في الشرق تكون قاعدتها مصر، وطبعا كمان لقطع العلاقات بين إنجلترا ومستعمراتها في الهند. طب السؤال اللي بعد كده بيقول لك بما تفسر قيام ثورة القاهرة الأولى في أكتوبر 1798 ضد الفرنسيين. سؤال مهم جدا، ليه قامت ثورة القاهرة الأولى؟ هقوله ده بسبب طبعا فرض نابليون ضرائب فادحة على المصريين، وقيام جنود الحملة بتفتيش البيوت بحثا عن المال، وهدم أبواب الحارات لمطاردة عناصر المقاومة، وأخيرا هدم كثير من المباني والآثار والمساجد بحجة تحصين القاهرة. طب السؤال اللي بعد كده بيقول لك بما تفسر رحيل نابليون سرا إلى فرنسا. ليه رحل نابليون سرا إلى فرنسا؟ ده بسبب طبعا تدهور الأحوال في فرنسا وتحالف الدول الأوروبية ضدها. السؤال اللي بعد كده بيقول لك الحملة الفرنسية على الشام في مارس 1799، بما تفسر ليه عملت فرنسا حملة على الشام في مارس 1799؟ هو ده بسبب رغبة نابليون في القضاء على الجيش العثماني القادم من الشام طبعا قبل أن يصل إلى مصر. طيب بيقول لك بما تفسر اهتمام نابليون بإنشاء الدواوين في مصر. ليه نابليون كان مهتم إنه ينشئ دواوين في مصر؟ ده طبعا بهدف تدريب الأعيان والعلماء المصريين على نظام مجالس الشورى من حيث الاستشارة وتلقي الآراء. مجموعة الأسئلة اللي معانا بعد كده يا شباب بتقول لك ضع علامة صح أو خطأ مع تصويب الخطأ. كان كليبر ينوي الإقامة في مصر وتحويلها إلى مستعمرة. الكلام ده صح ولا غلط؟ طبعا غلط، ده كان مينو مش كليبر. طيب قاوم أهالي الإسكندرية الحملة الفرنسية بقيادة السيد محمد كريم. طبعا صح. بيقول لك فشلت القوات الفرنسية في إخضاع أهالي الصعيد لتفوقهم الحربي. يقصد هنا طبعا تفوق أهالي الصعيد الحربي؟ لا غلط، هم فشلوا في إخضاع الصعيد بسبب طول الوادي، وكمان حرب المناوشات والمعارك المتفرقة اللي اتبعها أهالي الصعيد، علشان لو جالي السؤال ده برضه بما تفسر. بيقول لك تركت الحملة الفرنسية نتائج بعيدة المدى على المصريين بفضل قوتها العسكرية. هل نتائج الحملة الفرنسية البعيدة المدى دي كانت بفضل قوة الحملة الفرنسية العسكرية؟ طبعا غلط، ده كان بفضل اصطحاب نابليون مجموعة من العلماء في مختلف المجالات. بيقول لك سهلت مذبحة يافا البشرية على نابليون السيطرة على عكا. صح ولا غلط؟ بالعكس غلط، دي صعبت عليه دخول عكا، لأن اللي عمله في يافا خلى أهالي عكا تستبسل أو تتشجع في الدفاع عنها. طب بيقول لك تعد الحملة الفرنسية على مصر والشام جزءا من التنافس الاستعماري بين انجلترا وفرنسا. الكلام ده صح ولا غلط؟ طبعا صح جدا. طب لم يتحرك السلطان العثماني لمواجهة الحملة الفرنسية عند نزولها الإسكندرية. الكلام ده صح ولا غلط؟ أيوه صح. السؤال اللي بعد كده بيقول لك استخدم المماليك الأسلحة الحديثة في مواجهة الفرنسيين أو القوات الفرنسية. لا غلط، دول اعتمدوا على الفروسية، ودي ما تعتبرش سلاح حديث في الوقت ده. طيب كان تدخل الإنجليز في اتفاقية العريش عام 1800 لصالح العثمانيين. الكلام ده صح ولا غلط؟ طبعا غلط، ده كان ضد العثمانيين، لأن كليبر بعدها هاجم القوات العثمانية اللي كان سمح لها بدخول القاهرة وأجبرها على التراجع للشام.
طب كان الأزهر الشريف مقرا لقيادة ثورة القاهرة الأولى ضد الاحتلال الفرنسي؟ طبعا صح. طب وثورة القاهرة التانية كان مركزها أو مقرها إيه؟ طبعا كان حي بولاق. بعد كده يا شباب معانا مجموعة أسئلة بتقولك ما العلاقة بين كل من الحملة الفرنسية والروح القومية للمصريين؟ إيه العلاقة بينهم؟ هقوله طبعا إن الحملة الفرنسية أيقظت الروح القومية لدى المصريين، وده ظهر من خلال مقاومة الحملة وبعد خروجها من مصر لما تمسك المصريين بحقهم في اختيار الحاكم. طب السؤال التاني، إيه العلاقة بين معركة أبي قير البحرية وثورة القاهرة الأولى؟ ده سؤال محتاج تفكير شوية يا شباب. إيه العلاقة بين معركة أبي قير البحرية وثورة القاهرة الأولى؟ احنا قلنا إن من أهم نتائج معركة أبي قير البحرية هي حرمان الحملة من إمدادات فرنسا لها، وبالتالي فرض نابليون الضرائب الفادحة على المصريين، اللي كانت بقى واحدة من أهم أسباب قيام ثورة القاهرة الأولى. طيب بعد كده معانا مجموعة أسئلة بتقولك دلل تاريخيا على صحة العبارات الآتية: تشابهت سياسة نابليون وكليبر من حيث التعامل مع ثورات المصريين. هقول له أيوة، حيث استطاع كل منهما إخماد الثورات المصرية والتعامل معها بالشدة وفرض الغرامات والضرائب ومصادرة الأموال. طيب السؤال التاني، لم تكن الحملة الفرنسية على مصر مجرد حملة عسكرية تقليدية. ايه دليلك ان الحملة الفرنسية على مصر ما كانتش مجرد حملة عسكرية تقليدية؟ هقول له ايوه، حيث اصطحب نابليون معه مجموعة من العلماء في مختلف المجالات، وكمان نابليون عمل على تطوير نظام الحكم والإدارة في مصر، واهتم الفرنسيين برضو بوضع وعمل مشروعات إصلاحية في المجالات الاقتصادية والاجتماعية. طب السؤال الثالث بيقولك دلل كان للحملة الفرنسية آثار إيجابية من الناحية الاجتماعية. هقوله طبعا حيث اهتموا بالصحة العامة وأنشأوا المحاجر الصحية في القاهرة والعديد من المدن الأخرى. السؤال الرابع في أسئلة دلل بيقولك تولى كليبر قيادة الحملة الفرنسية والأخطار تهددها من كل جانب. إيه دليلك على الكلام ده؟ هقوله طبعا تمثلت الأخطار دي في إيه؟ في تناقص عدد جنود الحملة بسبب المعارك والحروب الداخلية والخارجية، وكمان إرسال الدولة العثمانية حملة جديدة إلى العريش ودمياط، وعودة المماليك للمقاومة مرة تانية، وأخيرا تجدد الثورات بتاعة المصريين في الشرقية وامتدادها إلى وسط الدلتا وغربها. كل دي مخاطر كانت بتهدد الحملة لما تولى كليبر القيادة. بيقولك كان للحملة الفرنسية آثار إيجابية على التجارة المصرية. إيه دليلك على الكلام ده؟ هقوله طبعا حيث تم فتح أسواق لمصر في بلاد البحر الأحمر ودارفور في السودان والحبشة كمان وبلاد شمال أفريقيا. طيب آخر مجموعة أسئلة معانا بقى النهاردة بتقولك ما النتائج المترتبة على معركة إمبابة في يوليو 1798 اللي ترتب على معركة إمبابة يا شباب؟ طبعا هزيمة المماليك وانتصار الفرنسيين وهروب مراد بيك إلى الصعيد زي ما قلنا، وإبراهيم بيك والوالي العثماني إلى الشام. طيب السؤال التاني، تحطيم الأسطول الفرنسي في معركة أبي قير البحرية اللي ترتب على الكلام ده؟ سؤال مهم جدا. هقوله طبعا ترتب على تحطيم الأسطول الفرنسي القضاء على آمال فرنسا في السيطرة على البحر المتوسط، وكمان حرمان الحملة من إمدادات فرنسا لها. بس كده؟ لا، وكمان شعور الجنود الفرنسيين إنهم محاصرين داخل مصر، وطبعا توقف حركة التجارة الخارجية لمصر. طب بيقولك ثورة القاهرة الأولى ضد الحملة الفرنسية اللي ترتب على ثورة القاهرة الأولى يا شباب؟ طبعا ده أدى إلى إعدام الكثير من الأهالي والثوار وفرض غرامات مالية على التجار والعلماء، وبدأت بقى القوات الفرنسية في تحصين مدينة القاهرة. طب آخر سؤال معنا النهاردة بيقولك ما النتائج المترتبة على مذبحة يافا البشرية؟ هقوله طبعا ترتب على ذلك استبسال أهالي عكا في الدفاع عنها ضد الحملة الفرنسية. وبكده يا شباب تكون خلصت أسئلة النهاردة، وفي النهاية ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة علشان تتابعوا كل فيديوهاتنا أول بأول. سلام.